تبقى الأولى. بكرة أخواننا بإذن واحد أحد حنفتتح بقالتنا، وإحنا أخواننا أقرب نصكم خاشين على تحدي مو عادي. قدر التم إن شاء الله. يا طرنا السما يا دخلنا السجن. إن اتفقنا ما بتجينا عوجة تب. يا أخواننا اتفاولوا اتفاولوا. والله إحنا متفاولين. يلا أخواننا الأرباح طبعا بيناتنا بابتسامة، لكن زي ما في حقوق في واجبات. الواجبات ثلاثة، أي زول اختار الشيء بريحه. بالحيل. الواجب الأول متابعة البضاعة من السوق وإلى البقالة، يعني لو نقصت حاجة من البقالة تمشي السوق تجيبها لنا. كويس. الواجب الثاني متابعة البضاعة المجلوبة بواسطة العربات من المصانع مباشرة، يعني تكون في اتصال بالعربات وبالمصنع وبالبقالة. الواجب الثالث متابعة الديانة وشيكات الضمان مع البنوك والسحب والتوريد في مواعيد محددة. أنا خلوني زول سوق. وأنا خلوني لاتصالات المصانع بجايكم. يا خلاص عشان كده متفقين. هاي الفاتحة. قبل الفاتحة أي زول يقصر لابد يكون في جزاوات قاسية عليه. بقصر يده في راسه بس. ده كلام ساي يا زول. الخصم كاش قروش ما له حمل. كيفين ده؟ تقترحوا كم نخصم من الواحد؟ الخلا 100؟ لا يا اخوي 100، ال 100 ما بتحرق لها زول افضل 200. ها 100 200 شنو؟ ال 100 دي في ضرر شنو؟ 100. والله انا كنت اخذتها 300. لكن خير الامور اوسطها، احنا نخليها 200. بعد ذاك اخواننا في ظروف طارئه، زول عنده عرس، مات لزول، مرض، دي ظروف طارئه احنا نقدرها اليوم. اتفقنا؟ اتفقنا. فاتح. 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 يا الله يا الله يا الله. فضيلة يا فضيلة. فضيل؟ اها ان شاء الله بداية مبشرة. يا زولة بداية مبشرة ومفرحة الحمد لله. ان شاء الله يا فضيل ربنا يبعد منك اولاد الحرام وبنات الحرام. اللهم امين اللهم امين. انتم ده تجوا بكره تلقى قاعد ان شاء الله. ان شاء الله. هاي يا لطيف. علينا على البنونة. هاي كيفين يعني انتم يجيبوا بكره ليهم ما جابوا ولا شنو؟ والله ما جابوا. الغريبة ذكروا لي. نعم ما ما جابوا كل ذكروا لك. رجع يجيبوا ولا شنو؟ لا ما رجع، بس انه هو قال لي انا طالع وحابس لي هنا انا حابسته. هذا هو يتخصم منه طوالي. اكتب الكلام ده في الدفتر يخصم من 100 و200 جنيه. هذول بعذره. عذره شنو هذول؟ هاي فريقه اللي لاعب مباراة مهمة مع فريق أجنبي. مع فريق أجنبي؟ هاي. خلاص خلي ميسي اللي يدفع له، بلا فريق أجنبي معاك كمان. أها يا فضيل، كشفت ابتسام جابني وقالت لي يا فضيلة ما شفتي فاطمة راجلك قام بتغسل في العدة وشال الجردل كده ده وكشحوا لها في وشها. قلت لها يا ابتسام بالغتي، ده كلام شنو تجيبي لي ليلة من الصباح؟ فضيلة. أها فضيل. ها فترت يا زول أنت؟ أفتر من شنو بحكي لك في القصة يا فضيل. خلينا من قصتك ما بتنتهي هذول تطلعوا لك 17 ساعة هذول. قوموا سوينا العشاء هذول، احنا بكره والله ريانا حوامة كثيرة، الديانة ده داري منهم قريش عشان نحمم عليهم. أحي يا فضيل. ها؟ وريتك يا فضيل. مالك بطاريتك نزلت؟ لا فضيل، أنا ما محمومة، أنا عيانة من الصباح يا فضيل، بتاع اللبن ما جا، وفيلم من الدكان ما قدرت أمشي أجيبه، في باقي بلح فوق الثلاجة ومسخن وأكل. تاكل اللي أكلته حبوبتي، ده تقصير في الواجبات، عليك خصم من المصروف 200 جنيه. سلام يا ناس. أمامك فضيل. من ايوه؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ الله طيب. البلونة؟ فضيل. كفارة هذول. الحمد لله. هاي قالوا لي متوحك شوية والصباح ما جيت الدكان مالك هذول. اي والله تقول شنو؟ لكن بسيطة بسيطة. والله انت عارف امبارح مشينا لواحد معرفة كدي والدلوكة قالت كدي يا زول، وزولك شالته الهاشمية وقال الا ينزل ورقد له واحد قالت يرضي زولك يا هي الرقدة اللي عليه بطنه. صحيح يا زول؟ فضيل لما فيني واحد جريته واحدة يده مدمة ولا الصهر. أنا لا شفت حفلة لا سمعت دلوكة. فضل من الآخر أنا وعيت في سريري ده. تستاهل البلولة. كيفين؟ لكن أقول لك كلام أخوي، دق الصوت ده مو مرض، عشان كده مخصوم منك 200. 200 جنيه دك صوت وخصم. انا الشهر ده دي المرة الثالثة كده تخصموا مني. يا اخوي الاول شرط اخر نور، وكان البلد دي كلها بتلتزم بالحقوق والواجبات ما بيجي عوجة تب.